السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. النهارده يا جماعه هنعمل سجق بطريقه حلوه كده وسهله وبسيطه. النهارده جبنا كده عندنا نص كيلو سجق. السجق ده انا كده هسلقه، عشان مش هسلقه سليق يعني، هنحطه كده في ميه سخنه نطلع الزفره بتاعته والسمنيه بتاعته عشان ما يبقاش تقيل قوي علينا. وجنبنا هنا بصل جوليان وفلفل شطيطه وفلفل رومي برضو جوليان وطماطميه ومعلقه ونص معلقه تومه. والبهارات هنا ملح وفلفل اسمر وبصل بودر وثوم بودر وبهارات لحمه وكزبره وورق لورو وحبهان وجوز الطيب وكباب الصيني ناعمه. هنا جبنا الحله. عفوا يا جماعه. جبنا حله كده على النار، حطينا فيها شويه ميه سخنين ونزلنا بالسجق عشان خاطر يطلع الزفره بتاعته زي ما قلت لكم والسمنيه بتاعته عشان ما تبقاش تقيل قوي علينا. ودلوقتي هتشوفوا معانا الزفره طالعه ازاي في وش الميه اهي، طالعه ازاي على وش الميه دي بتبقى طعمها مش حلو، والسمنيه بتاعتها بتبقى مش حلوه مع الاكل، بتبقى تقيله قوي. جبنا هنا طاسه هنزل بقى بشويه زيت كده صغيرين وهنسيبها كده لما تسخن حبه، وبعد كده ننزل بالبصل اهوت يدبل بس عشان خاطر ننزل بعد كده بالسجق. هو السجق احنا كله يعتبر السجق معانا مستوي سوا خفيف كده عشان لما احنا نزلناه في الميه السخنه اهوت. نسيبها لما تدبل حبه، لو عايزاها تدبل اسرع ممكن تقدري تحطي عليها شويه ملح، بس انا ما حطيتش عشان خاطر انا عارفه ان البصله احنا كده مقطعينها رقيقه فهتدبل بسرعه. و دلوقتي اهو نازله بالسجق بعد ما سلقناه وصفيته بقى من الميه، قطعته اهوت بالقطع اللي انت عايزاها وتنزلي بقى بعد مع البصله. هو كده الاكل ده مش هياخد معانا وقت عشان خاطر السجق يعتبر مستوي نص سوا ما احنا سلقناه في قلب الميه. وطريقه السلق دي على فكره حلوه قوي وهتحسي معاكي ان مفيش فيها زفاره ولا اي حاجه. بعد كده نزلنا بالبصل نزلنا عفوا بالفلفل الشرايح والشطيطه والحامي يعني والرومي، مش عارفه ليه انا متلخبطه. وننزل بمعلقه الثوم الصغيره دي بس عشان خاطر تعطيها نفس كده وريحه حلوه في الاكل. تمام. نقلب كده شويه اهوت. النار كانت عاليه فانا وطيتها حبه ماشي. وبعد كده ننزل بالطماطم تاخد تقلبتين كده. يبقى الطماطم انت ممكن تشوفها تقول عليها كبيره بس هي مش كبيره ولا حاجه، تقطيعتها يعني مش كبيره ولا حاجه، مش هتبقى باينه اصلا ان دي هتنزل العصاره بتاعتها فمش هتبقى باينه في قلب السجق. احنا بنحاول عشان خاطر ما نزودش ميه كتير قوي فهتبقى مش حلوه. بص هي نزلت ميتها من غير ما نحط ميه ولا اي حاجه. وبعد كده نزلنا بالتوابل كده كلها. طبعا انا كده بفصل وبرجع لكم تاني عشان خاطر الفيديو ما يبقاش طويل قوي، يعني يعني انت ما تنزلش كله مع بعضه كده، لان انت كده بتبقى تشوفي الحاجه لما بتستوي وبعد كده بتنزليها اللي بعد منه. وهنا بقى ربع كوبايه ميه بس كده صغيره عشان خاطر اللحمه لما لقيتها لسه مش مستويه قوي فهي ربع بس كوبايه ميه. وهسيبها بقى لما تستوي كده، هنقلبتها اهوت واغطي عليها واسيبها بقى لما تستوي. وبعد كده اقوم ايه ارجع لكم تاني بعد ما تستوي. وادي اهوت خلاص الاكل بعد ما استوى. وادي السجق بتاعنا اهوت. بصوا احنا برضو صفينا من السمنيه بتاعته، بصوا برضو نزل سمنيه تاني. ويا رب الاكل يكون عجبكم واليوم يكون خفيف، وحاولت اقصر في الفيديو على قد ما اقدر عشان مبقاش طويل عليكم وتزهقوا مني. واشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.